السلام عليكم الخوت، تحياتي لكم كاملين، تحياتي خوتي المغاربه. بغيت كلشي يبارطاجي هذا الفيديو، عمري كنتكم بارطاجيو شي فيديو، ولكن هذا الفيديو بغيتو تبارطاجا. المغرب من اجمل بلدان العالم بشهادة الجميع. المغرب غادي وكيتطور في جميع المجالات، اقتصاديا، سياسيا، عسكريا، رياضيا، غادي في واحد الطريق اللي هي تصاعديه. عندنا واحد défaut اللي هو صغير، ولا صلحنا غادي نوليو نبانو واعرين، ماشي شي défaut كبير، ولكن الا درنا يد في يد غادي يتصلح. هاد ال défaut هذا هو ال défaut ديال ماما الراجلين، ما كنحترموش ماما الراجلين، باستثناء مدن الشمال، تحياتي لهم، طنجه، تطوان، مدن الشمال كيحترموا ماما راجلين 1000%، ولكن باستثناء مدن الشمال ما كاينش احترام ماما راجلين والو، حتى 1%. كتلقى شي شوية اللي كيحترموا ماما الراجلين. قدام العالم راه كنبانوا هرويين. حنايا مقبلين على كاس افريقيا وكاس العالم وعده محافل دوليه، والحمد لله المغرب واحد البلد اللي هو متطور ومتقدم. راه خصنا نصلحوا ال défaut ديال ماما الراجلين، راه كنبانوا هرويين والله، ماشي شي حاجه. نتمنى من السائقين يحترموا ماما الراجلين، وتا الراجلين الله يهديهم. كاين شي راجلين كيقطع في ماما الراجلين، كيحسبوا قاطع في tapis rouge ولا قاطع في خشبه ديال عارض ازياء، غادي كيتعوج. ولا ماما الراجلين في الدول الاوروبية ولا في امريكا ولا في شي حاجة راه كيقطع دغيا دغيا بان كيحيد. حنا عندنا في المغرب شي وحدين كيبقى غادي كيتعوج، غادي كيتلوى في ماما الراجلين. باش نتعاونوا، السائقين يحترموا ماما الراجلين، وتا الراجلين قطع دغيا حيد علينا. الدراري غنديروا حمله سميتها #نحترموا ماما الراجلين. هاد défaut حنا غادي نوليو نبانو واعرين. نتمنى هذا الفيديو يتبارطاجا و#نحترموا ماما الراجلين، ونتمنى من جميع المؤثرين وصحاب الصفحات حتى هما يديروا هذه الحملة #نحترموا ماما الراجلين. وتحياتي خوتي المغاربه.